فامي سافا وكوا. غادي نديرو واحد الحاجه متعلقه بالباست بالماضي. لو باسي تقول لو باسي هو الماضي، لو بريزون هو الحاضر، وعندنا لو فيتور. عندنا ثلاث ديال الحقائق. عندنا سيدي لو باسي الماضي تنخدمو فيه اما افواغ ولا اتر وتنتبعوه الفعل في الباسي. بحال بنقول انا حصلت على شي حاجه جي اوبتوني، خدت شي حاجه جي بري. تنقولو جي اوبتوني من جات من اوبتونيير. اوبتونير هي حصلته. بنقول حصلت على البكالوريا جي اوبتوني مون بكالوريا اون 2012 ولا 2011، وحصلت على البكالوريا 2011 2012. وديما الماضي واخا يكون حتى العام اللي قبل ولا واحد 6 شهور ولا شي حاجه نديرو فيها هذا الماضي بحال هكا. جي اوبتوني مون بكالوريا اون 2011. عندنا ابخي من بعد ولا اون سويت من بعد اون سويت. جو مي سوي سانسكري تقيد تنقولو سانسكري هو تقيد شي بلاصه. جو مي سوي سانسكري à l'université قاضي عياض مراكش اون اونغلي. تقيد في لونغلي في مراكش في الجامعه. جي لوي ان ماغازان كنت كريت واحد الحانوت تقولوا جي لوي هي في الماضي تنقولوا كريتو. لوي هو كرا تنقولوا اكري لوي. جي لوي كريتو جي لوي ان ماغازان افيك ان امي مع واحد الصديق تنقول افيك ان امي. في نفس العام الاول في لافاكنيت كنت نقرا تنخدم في نفس الوقت. ولكن جي اوبليي كلكو شوز، نسيت واحد الحاجه نقول جي اوبليي كلكو شوز. الخدمه الاولى اللي قبل كون جافي 8 طون و 9 كنت 8 سنين ولا 6 سنين. اول خدمه خدمتها هي المكتبه. كنت خدمت واحد المكتبه من 8 سنين حتى طلعت للسيزيام مارس. كندوز فيها 10 سنين ولا 8 سنين 9 سنين حتى 10 سنين بحال هكا. وزيد الكتب تخدم في الصيف في العطل ديال المدرسه وداكشي تنقول لهم لي فاكونس هما العطل. كون جافي 8 طون فاش كان عندي 8 سنين. كون جافي كون هي عندما كون هي متى. كون جافي 8 طون جي ترافايي دون زون بيبليوتيك. كنت خدمت في واحد المكتبه. جي ترافايي دون زون بيبليوتيك بوندون 9 بوندون هي خلال ولا واحد المده ديال سنه تقولوا بوندون خلال بوندون 9 8 طون ولا 10 ولا شحال. جي ترافايي تقولوا ترافايي هو اعمل. جي ترافايي هو عملته. جي ترافايي كوم ان بلومبيي. عندنا بلومبيي هو هذاك البلومبيي بلومبي تقول بلومبيي. خدمنا سيدي في فريغو. جي ترافايي كوم ان فريغو مان فريغو اوم واحد الراجل اللي تيخدم في الفريغوات. جي ترافايي ان فوندور واحد البياع وشراي. جي ترافايي ان فوندور نقولوا فوندر وابيعو. جي ترافايي كوم ان فوندور كا هذيك كوم ان فوندور. كوم ان كونستركتور هو بناي ولا ماسور بناي. عندنا سيدي بارمان. عندنا ريسبسيونيست واحد الانسان اللي خدم في داكشي ديال الخدمات البيرو استقبال وداكشي ديال تشيكن تشيك اوت حماق. سيرفور هو واحد السيرفاي تنقولوا سيرفور. ان كلون هو كلون ميخي. بروفيسور دونجلي ديال لونجلي ولا اونسيني اونجلي. عندنا ريسبسيونيست. جو ني با فيني مون دكتوراه و مون ماستر ما كملش. كان عندي الحلم هو نكمل الدكتوراه في لونجلي ولا نكمل طلع شي حاجه كبيره ولكن ما كملتش. جو ني با فيني مون دكتوراه تنقول دكتوراه لا تنقول بي اتش دي. دكتوراه هي الدكتوراه. مي جي اتانت هو حققته. جي اتانت مون غيف الحلم ديالي حققته. مون غيف داتر ان غران بروفيسور دونجلي. كان عندي الحلم ديالي هو نكون احسن استاذ ديال لونجلي. مي جي اتانت سيت غيف هذا الحلم حققته الحمد لله. جي فواياجي اوتون دوندروا مشيت بزاف ديال البلايص ليترونجي في الخارج تنقول ليترونجي. وعندنا لوكال هي في المدينه في البلاد تنقولوا لو باي هي البلاد وتنقولوا لا فيل هي المدينه لا فيل. وعندنا باي هي البلاد. جيم اتر ريسبونسابل تنقولوا جي ساي ديماريي بليزيور فوا. كنت تنقولوا جي اسايي هو حاولت جي اسايي ديماريي بليزيور فوا. مي elle est destinée à son mot. تنقولوا بليزيور فوا بزاف المرات. عندنا سيدي موا جيم اتر ريسبونسابل تعجبني نكون واحد الانسان مسؤول. جيم اتر كالم تعجبني نكون كالم. بعض المرات تعجبني نكون فيها الفرع بافار. عندنا فو بارفوا انتيليكتويال بارفوا ديفيرون مختلف. بارفوا سبونطاني هو شي واحد عفوي سبونطاني. اكتيف جيم اتر اكتيف تنقول جيم اتر هو يعجبني ان اكون. جيم اتر اكتيف.
j'aime être drôle. drôل هو شي واحد مضحك drôle. Bon à tous, نكون مزيان مع كلشي. Bon à tous. À mon ami, mes amis, أصدقائي, ma famille. تقول j'aime être bon à tous, à ma famille, à mes amis, à tous الكل. rencontrer des nouvelles personnes, نتلاقى مع ناس جداد. تقول rencontrer ونتلاقى التقي. rencontrer des nouvelles personnes. faire de l'expérience, ندير شي تجربة. de nouvelles choses, أشياء جديدة. parfois je fais quelque chose qui est fou, تندير شي حاجة اللي حمقى. j'aime avoir responsable. j'aime pas je n'aime pas abandonner. تعجبنيش نسلم الحاجة. je n'aime pas pleurer. ما نجيش نبقى نبكي. je n'aime pas les hypocrites, المنافقين. نقول les hypocrites هما المنافقين. les criminels. criminels هما دوك اللي تيكونوا مع مجرمين ولكن تيتخشى في وسط الرجال باش يبان تا وراه قيله وما سوالف. نقول لك